Alors, génie génétique, c'est une technique. وهاد التكنيك هادي غادي نعتمدوا ليها باش on va modifier واحد l'individu, on va modifier واحد la cellule باش تبدا تنتج لينا. نعطيكم بعد لا ديفينيسيون كامله ديال جيني جينيتيك باش من بعد هاد لا سيلول تبدا تنتج لي واحد البروتين اللي انا باغيها. فبار اكزومبل الناس اللي كيدقوا الانسولين اللي مرضين بمرض السكري كي سون ديابيتيك، فمنين كنجيبوا لهم ديك الانسولين سي اون هرمون والهرمون لا ناتور شيميك ديالو سي اون بروتين. دونك باش ننتجو هاد البروتين كنعتمدوا على دي بكتيري. ف اون ميم طون غنوريك الطريقه ديال لو جيني جينيتيك باش تشوفوا في الاخير كيفاش غننتج هذاك الهرمون انسولين. وراها نفس الطريقه تقريبا كنستعملوها في كاع لي ميثود في كاع لي دومين. الوغ دابا حنا عارفين بان في لا دي ان ديال الانسان عارفين باللي واحد لو جين، قلنا دائما اون بيتيت بارتي ديال لا دي ان اون لابيل ان جين ريسبونسابل دون سول بروتين. عارفين بان واحد لو جين بالضبط في واحد كروموزوم كينتج لنا بروتين اللي هي الانسولين. Donc protéine, l'hormone insuline c'est une protéine. Alors مادام كنعرفوا حنايا فين جا داك لو جين ايتترا اشنو غادي نديرو؟ دونك غناخدو هاد لو جين وغنعتمدوا عليه باش ننتجو حنايا الانسولين. وغنعتمدوا على لي بكتيري وبالضبط لي بكتيري ايكولي Escherichia coli. Pourquoi? Parce qu'elle se multiplie rapidement, parce qu'elle possède des plasmides. انا غنشرح لك شنو هو البلاسميد. عندها بزاف ديال لي بلاسميد سهله في لا كولتور ديالها، يعني ما كتطلبش دي نوتريمون كثارين، يعني مواد قتياتيه عاديه ماشي متطلبه بزاف. وعندها tous les organiques nécessaires pour synthétiser les protéines. عندها لي ريبوزوم، عقلتو الريبوزوم هو اللي كيدير لنا لا ترادكسيون بور من لا ار ان ميساجير بروتين. عندها لي زونزيم ايتترا. دونك هادشي علاش كنستعملوا اشيريشيا كولي بالضبط. الوغ مانتنون شنو هو البلاسميد؟ البلاسميد سي ان ادي ان، غير هو هاد لا دي ان عوض يبقى، لان كتعرفوا واش كنرسم جوج خطوط. لا دي ان سي ان دوبل بغان دو نيوكليوتيد، ان بغان نيوكليوتيد ملاصق مع الاخر. الوغ عوض يبقى هاد البغان بحال هكا محلول، لا كيتسد، كيجيو هاد القناه هنا كيتسد فكيولي عنده شكل دائري بحال هكا، كنسميوه ان بلاسميد. ولو بلاسميد الميزه ديالو الكاركتيرستيك ديالو انه سي ان فيكتور معناتها ناقل يعني غادي ينقل لينا كيقدر ينتقل من سيلول اخرى، يعني كيقدر يدوز لهاد السيلول عاوتاني يدوز للسيلول الاخرى، كيقدر يعبر للسيتوبلازم ويدوز لنا فيغ لي سيلول. باغ كونطخ لا دي ان العادي لا ما عندوش هاد الميزه هادي. دونك حنايا كناخذوا اشيريشيا كولينا فيها بزاف ديال لي بلاسميد وغنحتاجوا لهاد البلاسميد باش نطبقوه في لو جيني جينيتيك ديالنا. وغادي نحتاجو دي زونزيم لي او فوريا مزور غنعطيكم الاسماء ديالهم. دابا انا بغيت نصنع الانسولين، داكوغ اشنو غادي ندير؟ كنمشي لو جين كناخذ لا دي ان وانا عارف داك لا دي ان بالضبط هاد لا بارتي هادي هو لو جين وغنقطع هاد لو جين. دونك اول ايتاب تنسميوه اون فا ايزولي لو جين qu'on veut, le gène responsable de la protéine qu'on veut produire. Donc, comment on isole le gène? On utilise des enzymes, des enzymes اللي كنسميهم هاد الاسماء يتحفظوا de restriction. هو هادشي اللي غنجاوبوا عليه دابا في التمرين ديالنا. انزيم دو ريستريكسيون، انزيم الفصل، هما اللي غيفصلوا لنا. فتخيلوا بحال الشكل ديال شي جوج مقوسه غادي يجيو هنايا وغادي يقطعوا لينا لو جين من هنايا ومن هنا، فغيعزلوا لينا لو جين بوحديتو. دونك هذه هي لا بروميير ايتاب. هاد ليزولمون ديال لو جين سو في حقيقه سولون دو ميثود، سوا اون ميثود ديريكت اللي هي هذه كنستعمل فيها انزيم دو ريستريكسيون اي اون فا فير لو ديكوباج، غنقطعوا le gène ديالنا نيشان، او لا دو فاسون انديريكت. دونك هذه سي اون فاسون ديريكت، وكاينه لا فاسون او لا ميثود انديريكت. شنو هي لا ميثود انديريكت؟ كناخذ لايغين ميساجي، ما غنمشيش نقطع انا لا دي ان، غنتسنى حتى يتصاوب من هاد لو جين ان لايغين ميساجي. وراكم عارفين لايغين ميساجي كيكون فيه ان سول بغا، وغناخذ هاد لايغين ميساجي وغنخدم به. دونك تنجيب لايغين ميساجي اللي خديت ديال داك لو جين اللي انا عارف كي برودوي ليا البروتين اللي انا باغا، باغ اكزومبل هنايا الانسولين. فهنا غادي نضطر انني نستعمل لونزيم اللي سميتها ترانسكريبتاز انفيرس.
وهاد la transcriptase inverse شنو غادي لنا la transcription de façon inverse. Normalement شنو هي transcription هو quand on passe de l'ADN vers l'ARN. دابا العكس غندوز من الARN vers l'ADN. فهاد la transcription inverse طريقه عكسيه كتستلزم on va utiliser هاد l'enzyme اللي سميتو transcriptase inverse. غير هو l'ADN اللي غيكون فيه ان سول بغا حيت l'ARN فيه ان سول بغا. دونك l'enzyme غادي تصاوب غادي كوبي ليه بحال دير اون كوبي ليه وغيكون عندي غير ان سول بغا. دونك هنا غنستعمل اون اوتر enzyme اللي سميتها l'ADN polymérase اللي كتعرفوها جميع. دونك هاد l'ADN polymérase اشنو غدير غتصاوب هذا هو لو بغا دابا اللي كان عندنا غتصاوب ان اوتر بغا باش يولي عندي ان جين كومبلي موليكول دي ان كومبليت فيها لي دو بغا ديالها. دونك هذه بالنسبه لا بروميير فاز اللي هي ليزولمون ديال لو جين. دونك ها هو دابا لو جين عندي سوا دو فاسون ديريكت دي انزيم دو ريستريكسيون او لا دو فاسون انديريكت. Alors maintenant l'étape الثانيه l'étape الاولى c'était l'isolement ديال لو جين. L'étape tenia, c'est l'isolement. On va isoler maintenant le plasmide. Donc, on a la bactérie ديالي اللي عندها la bactérie ما تيكونش عندها un noyau كيكون عندها غير واحد الكروموزوم كيباني dans son cytoplasme و الاشيريشيا كولي عندها هاد لو بلاسميد اللي هو ان اوتر ADN على هاد الشكل هذا. on va isoler le plasmide غادي نخرجوه من لا بكتيري ديالنا. داكوغ دونك هادي ليزولمون دو بلاسميد ومي كان ايزوليه كنجيب لي ميم زونزيم دو ريستريكسيون اللي استعملت في لا ميثود الاولى pour isoler le gène. هاد لي زونزيم حيت عندنا بزاف ديال لي زونزيم د ريستريكسيون انا غنستعمل نفس الانزيم اللي استعملت هنايا باش غيقطع في نفس البلايص وانتم تفهموا علاش في هاد ليكزارسيس هذا. دونك غناخذ لي ميم زونزيم دو ريستريكسيون انزيمات الفصل وغنستعملهم باش غيقطعوا لينا البلاسميد ديالنا وغيولي بحال هكا. سي سكون ابل اوفرتور فتح البلاسميد اوفرتور دو plasmide. Donc هادي l'étape الثانيه. دابا l'étape numéro 3 c'est qu'on va introduire le gène qu'on a isolé, d'accord, ou on va l'introduire dans le plasmide. Donc هذا هو le plasmide ديالي اللي حنا حلينا اللي هو هذا واللي غندير بالاحمر هو لو جين كون ايزولي لانك دابا عارف يعني اللي غيدير ليا لا برودكسيون دو لا بروتيين ديالي. دونك دابا هنا باش نلصقوه بور انترودوير لو جين افيك لو بلاسميد خاصني دي زونزيم اللي غيلصقوا لينا. لي زونزيم اللي غيلصقوا لنا كنسميهم ليغاز جايه من ليي. دونك دي زونزيم اللي سميتهم ليغاز هما اللي غادي يلصقوا لينا لو جين مع لو بلاسميد. Maintenant, la quatrième étape, c'est qu'on va introduire d'abord le plasmide dans des bactéries. Introduction du plasmide, dans les bactéries. On a les bactéries اللي هما Escherichia coli. Ou là, on va l'introduire dans la cellule اللي باغين. Donc par exemple حنا غنشوفوا l'exercice هنايا ما درناش بكتيري درناه في واحد لا سيلول نيشان. دونك كاينين بزاف ديال الطرق. دابا انا كنهضر على الانسولين من غادي نديرهم في هاد لي بكتيري. شنو غنخلي دابا لا بكتيري ديالي ها هي ولا فوسط منها هاد البلاسميد وهاد البلاسميد هذا كيولي عنده سميه جديده كيولي سميتو اما بلاسميد ريكومبيني اولا بلاسميد هيبريد هجين مخلط ما بقاش عادي فيه ان جين جديد. وهذا لو جين جديد على البلاسميد كيولي سميتو ترانس جين كيبقاش سميتو غي جين كيولي سميتو ترانس جين من كيلصق في البلاسميد. دابا هاد لا بكتيري هادي ديالي جو في لا ليسي سو مولتيبليي. دونك اخر ايتاب اون فا فير لا مولتيبليكاسيون ديال هاد لي بكتيري غنخليهم يتكاثروا. دونك مولتيبليكاسيون ديال لي بكتيري جوسكا سكون اوبتين ان كلون. كلون هو مجموعه لي بكتيري اللي عندهم نفس الصفات يعني نفس البكتيريات تكاثرت لينا بلا ميتوز. وراكم عارفين لا ميتوز à partir d'une cellule mère on obtient deux cellules filles identiques entre elles et identiques à la cellule mère. Donc on appelle cette étape soit la multiplication des gènes soit le clonage des gènes.
حيت الا تكاثرات لك البكتيريا راه كيتكاثر لك حتى لو جين. عندك بكتيريا فيها جين واحد ولات عندك 100 بكتيريا، يعني ولات عندك 100 جين. دونك سوا نسميوها مولتيبليكاسيون دي جين اولا لو كلوناج دي جين. ايوا دابا هاد لي بكتيري هادو من غادي يتكاثروا بزاف غيبداو يعيشوا عادي. شنو هما يعيشوا عادي؟ يعني يفون كومونسي ا سانتيتيزي لي بروتيين ديالهم. ودابا حنا شنو دمجنا لهم واحد لو جين جديد اللي غيوليو يعتبروه ديالهم. فلي زونزيم غيوليو يستعملوا هاد لو جين الجديد اللي ولينا سميناه ترانس جين، غيحولوه لي زونزيم اون ايرين ميساجي، ولي زونزيم ديال هاد لا بكتيري غيحولوه لبروتيين. ولو جين ديالنا il code pour quel protéine؟ il code pour الانسولين. دونك هاد لي بكتيري هادو كيتكاثروا وفي نفس الوقت كيبداو ينتجوا لينا الانسولين ديالنا. فحنايا تنعزلوا ديك الانسولين وبيان سور كنحتفظوا بها وكنوزعوها على لي لابوراتوار على لي فارماسي باش يستعملوها هاد الناس. دونك ها هي اون ميثود سامبل ديال يعني لي زيتاب المهمين ديال لو جيني جينيتيك. هذا